دعوت ورکوم برهان ولی ته چې هغې راشي او زمونږ مخې ته عربی زبان کې خپل تقریر او خپل وعظ وړاندې کړي. برهان ولی. الحمد لله الذي خلق النفس وسواها وألهمها فجورها وتقواها وجعل الفلاح لمن أصلحها وزكاها. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبد الله ورسوله، أزكى الناس نفسًا وأسفاهم قلبًا وأحكمهم عقلًا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أساتذتي المبجل، رئيس الحفلة الميمونة، مرشد الطريقة وهادي الشريعة، الشيخ فضل الودود الحقاني، وإخواني الأفاضل، نفس الإيمان تتقلب بين الخير والشر. قال الله عز وجل: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها، وهي بطبيعتها تجرح إلى الغواية وتميل عن الهداية. قال تعالى: إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. لذا فالحاجة إلى تعاهد إصلاحها شديدة، والعناية بأمرها أكيدة، وإصلاحها يكون بالتزكية. قال سبحانه وتعالى: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. أيها الإخوة، التزكية هي تطهير النفس عن الميل إلى ما حرم الله ورسوله صلى الله عليه وسلم، والانحياز إلى ما أمر الله تعالى به ورسوله. قال صلى الله عليه وسلم: ثلاث ما فعلهن فقد طعم طعم الإيمان: من عبد الله وحده فإنه لا إله إلا الله، وأعطى زكاة ماله الطيبة بها نفسه، وزكى عن نفسه. فقال رجل: ما تزكية المرء نفسه يا رسول الله؟ قال: يعلم أن الله معه حيثما كان. وتزكية النفس من مقاصد بعثة الأنبياء. فهذا موسى عليه السلام يقول لفرعون: هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى. وقال تعالى عن نبينا صلى الله عليه وسلم: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو الله تعالى بتزكية نفسه بدعائه التمين: اللهم آت نفسي تقواها وزكاها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. أيها المسلمون، لا يصل العبد إلى الجنة ولا ينجح من النار إلا بتزكية نفسه وتهذيبها. ومن أراد تزكية نفسه وتكميلها فإن عليه أن يخطئ في تربية نفسه بخطوتين: الأولى أن يلزم نفسه بالفرائض والواجبات